السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت، اليوم الحد، مشيت غير بدلت. هانتوما شفتوا الفيديو، حطيت ال slip كحل، دابا ال slip بيض. مشيت غير تغديت، اصلا ما كنتش ناعس والضغط الخوت، واليوم الحد راني خدام. جات عندي الاخت هي والزوج ديالها وولدهم، الله يخليه ليهم. جاو عندي منين جيتو عندي؟ من حد السوالم. وهذا ال commande هذا ال commande الثاني. بشحال تقديتو عندي المرة الاولى؟ 1210 درهم. ها دابا راه وصلت 3000 درهم ما بين هذا. ولكن المفهوم اللي بغيت نوصل لكم، شوف، بدات ب 1200 درهم، شوفوا الرباح. هي بدات ب 1200 درهم وربي شاد عليا. بغيت هذا الكلام اللي كنقول يتحط على رقبتي بان ما كنافقكمش، ما كنكذبش عليكم. واش هادشي كامل ديال الرباح من سلعه اللي تقديتي من عندي؟ شوفوا، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، هي 2000 درهم. بعدا راه كانت 2000 درهم، أنا جبدتها باش تعرفوا شنو اللي كاين. 2000 درهم، وهي بدات بشحال؟ ب 1200 درهم. 1200 درهم total كامل هي 2000 درهم. ما تقولش لي ما كاينش ما يدار، كاين ما يدار. خاصها تكون عندك عقلية غني، ما تكونش عندك عقلية فقير. ومع ذلك الاخت بانها هي خدامه، هذه بحالها اضافيه. ها علاش كنقول لك ربي مني كيلاقي، برافو عليك اختي، ربي مني كيلاقيك مع بنت الناس. دابا راه هو اللي خاص يعاود الصداق، خاص يعاود يعطيها الصداق، بركا كيغلي على راسو هو، حيت راه ما ساهلش تلقى بنت الناس بحال موك. الانسان راه قليل بنات الناس، راه صعيب، راه الزواج راه حالو ساهل، ولكن باش تلقى بنت الناس اصعب ما كاين. علاش ربي لا لاقاك مع ولد الناس ولقيتي بنت الناس، حاولوا تبقاو متشبتين ببعضياتكم وما تبقاش تفرقكم لا فلوس لا ماديات لا كيف ما بغى يكون. هادشي اللي كتشوف في الفيديوهات وهادشي ديال هادشي كذوب، نقول لكم واضح، راه الحلال بحال ما هادشي، راه المعقول، الصبر هو الاساس. شي كيشد بيشد بيد شي باش يوصلوا لداكشي اللي بغاو. والله يسهل عليكم من القلب، والله الله يسهل. دابا انا غندور ولكن ما عجباني، دابا راه ندويكم بجوج واخا ما كتبانوش. منين كتجيو؟ من حد السؤال. الله يخليكم بعضياتكم. برافو عليكم، الله يخلي لكم ذاك الوليد، الله يجعله ذرية صالحه. والله انا هاد الفيديوهات كنديرو تحفيزيا لواحد اخر، تحفيزيا باش يشوفوا المراة الصالحة، المراة المكافحه. انا باش علاش كنهضر على المراة بزاف؟ حيت انا رباتني ام. انا كنقول لكم ما نبقى نعاودها 100,000 مرة، انا كيف ما تزاديتو في الاب ديالي، انا صنع امي. علاش مني كتكون مراة فحله، مراة ديال الحلال، ما خاص الانسان يفرط فيها، خاصك بان هذيك تكون تاج فوق الراس. والله يخليكم بعضياتكم، والله ييسر لكم. انا كنكون فخور والله العظيم. مرحبا بكم. والله انا راه كاين فيسبوك وخدامه وقلت والله تنمشي على هذا السيد. ما ندمتيش بعدا؟ لا بالعكس، بعدا بديتي ب 1000. انا ناوية ان شاء الله من بعد من 2020 باش خدامه. الله يسهل عليك. بديتي ب 1200، 2000 درهم من الريحة. ما كنكذبوش على الناس. الا كذبنا علاش عاد ما يسمحش لينا؟ حنا راه ما داك كاش الربح ما رجعش عندك. برافو عليك. ها سلعتك عاوتاني، ها هي. بغيت ما لقيتش كوموندات اخرين مشاو، ومع ذلك عاوتاني ما عندكش محل. ما عنديش محل، كنبيع وقت الاضافي. برافو عليك. بغيت منك message للعيالات من عندك. حتى واحد ما يجلس في دارو ويبقى جالس، كلشي يتحرك. برافو عليك. كلشي كاين. انا وقت الفراغ فاش كنبيع مع الناس اللي كنعرف. برافو عليك. الحد كنخرج هكا كنبيع مع الناس هكا. برافو اختي. خويا message منك لاي واحد، وهنيئا لك باش تساندها وتوقف معها، راه ما ساهلاش بحال موك. والله ما ساهله. برافو عليك. الله يحفظك. الانسان يدير مجهوده وصافي. كاين ما يدار في بلادنا، كاين ما يدار. شوف الانسان ما يبقاش عبيد، راه فلوس، راه باش عرفوا هذيك ديال راه كتسمى عبد، راه واخا ما شحال تشدي، راه كاع اللي كيحسب لك فلوسك من وراك والله ما كاينه البركة فيها. كانت هي اصلا كانت غتدخل شي حوايج اخرين ديال سميتو، قلت لها ما ندخليش ليهم، ما فيهمش. بشوية بشوية ربي كيسر. دخلنا لهذا الشيء هذا. الله يسهل عليكم من القلب. اشنو تبغوا توصلوا العزيز؟ الله يرحم دابا العزيز، دابا ماشي الناس. راك خلصتوني، راه خلصتوني. نشكروك ما غنوفروش لك. الله يحفظك اختي، والله يكبر بيك. درنا شي حاجة يعني فيهم الربح ماشي ما فيهمش. والله الا شرف ليا، نتمنى من الله ما يحس. راه كنهضر معكم من كل قلبي والله الا à part فيديوهات à part هادشي، كنفرح لاي واحد يبدا. كيقول لي راه رجعت فلوسي. اجر مع الناس ولا عندك الله يسهل عليكم. حاجة كتحفزهم وثاني حاجة كدير. والله ما كنتصنع، راه كنقول لهم الواقع. بغيتي تبدا ما بغيتيش انت حر مع راسك. اللهم امين اختي والله يحفظك. حتى السلعة ما كتخسرش. عندك سلعه زوينة، الناس اللي خداو من عندك كيقول لي عاودي جيبي لينا عاوتاني. خدمتي ما خدمتيش راه السلعة كتبقى، ما هي ما هي خضرة، ما هي شي حاجة. برافو عليك. السلعة زوينة نقية كتبقى. اشنو تبغي تقول لعزيز؟ السي عزيز الله يرحم لك الوالدين وحفزتينا. الله يحفظك، الله ييسر لكم والله يخلي لكم ذاك الوليد والله يسهل عليكم. نتمنى نشوفكم في شي محل، نتمنى نشوفكم الاحسن ان شاء الله، ونتمنى نجي انا نتقدم من عندكم شي نهار يا رب. كلشي قريبه، راه حتى حاجة ما بعيدة من عند الله. والله تنجي نتقدم من عندكم والله ييسر للجميع والله يسهل عليكم ومرحبا بكم. محل محلكم والله ييسر للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.